بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، أعزائي المستمعين، متابعين الأوفياء، سكان حي شرق الأكارم، نود أن نرحب بكم في عدد شهر نوفمبر من النشرة الدورية الغير رسمية لحي شرق الإسكندرية. لازلنا كما تسمعون نأتيكم عبر موجات الإنترنت كبودكاست، لكن عليكم أن تعلموا متابعين الأعزاء أن وراء الكواليس يعمل فريق النشرة على إعادتها لصورتها الطبيعية التي اعتدتموها، ونعدكم أنكم سكان حي شرق الأكارم ستكونون أول من يعلم بتلك الأخبار، وآخرهم بالطبع، عشان إذا لم تكن من سكان حي شرق الأكارم فالمفروض يعني إنك تقفل هذه البودكاست فورا وتمسحها من على هاتفك المحمول. صراحة أنا مش فاهم، يعني حد قاعد يسمع 3 أعداد كاملين وده الرابع من حاجة مش المفروض إنه يسمعها. هذا آخر تحذير، شكرا. أما لو كنت من سكان حي شرق الأكارم فنتمنى لك الاستمتاع بهذا العدد. تستمعون أولا إلى فقرة أخبار شرق، ثم ينضم إلينا الأستاذ محمود كي يقدم لنا فقرة أخبار النخبة. حتى لا أطيل عليكم أكثر من ذلك، هيا بنا مستمعين الأعزاء ندخل في لب النشرة. شفت؟ خرجت عن النص اهو تاني. معلش يا نادر، بس المرة دي كويسة. مش ده اللي أنا كاتبه برضو؟ أيوة بس كويس، يعني أنت قلت تحذير شديد اللهجة من غير ما تشتم. ما أنا طلعت كل جوايا الصراحة في التسجيل اتمسح مننا ده. ما هو بصراحة كان لازم يتمسح، يعني هو في حد يقول اللي أنت قلته ده يا راجل؟ ده حتى يبقى على سنك ومقامك. العيب إنك تسمع حاجة أنت مش مخول إنك تسمعها. فرقت إيه عن إنك تتجسس على الناس في بيوتها؟ تقوم قايل عليهم علاقات تمتص الدماء من أبداننا؟ طب حتى عشان الناس اللي بتسمعك ومتابعاك دي ما يتضايقوش. طيب أنت شايف إن ده كان كويس يعني؟ ماشي. أنا آسف يا أستاذ نجلاء عن الألفاظ دي، بس الحمد لله أستاذ محمود رجعني رشدي لصواب، يعني مش المنطقة اللي فيها شارع سوريا. لا أخبار شرق. قامت الجهات المختصة بالعديد من الحملات لمتابعة الالتزام بالإجراءات الاحترازية لمواجهة فيروس الكوفيد المستجد. حصلت الحملات غرامات فورية بمبلغ 16,884 جنيه من مخالفات لأفراد ومنشآت بمحيط منطقة السوق التجاري زهران سموحة، لعدم التزام هؤلاء الأفراد والمنشآت بارتداء الكمامات ومعايير النظافة والتباعد الاجتماعي. كما قامت الحملة بمصادرة عدد 53 شيشة معسل وفواكه استخدمت في تقديم الشيشة لرواد المقاهي بالمخالفة للإجراءات الاحترازية. بعد أشهر من الدعاية الزرقاء البترولية في أنحاء الإسكندرية وبالأخص حي شرق الإسكندرية وبالأخص منطقة سموحة، عقدت انتخابات مجلس إدارة نادي سموحة التي انتهت بفوز برئاسة مجلس إدارة نادي سموحة المكون من الأعضاء التاليين: تود النشرة الدورية الغير رسمية لحي شرق الإسكندرية ممثلة في رئيس التحرير الأستاذ نادر عبد المعبود أن تقدم أحر التهاني إلى المجلس الجديد وإلى كل أعضاء الجمعية العمومية لنادي سموحة ممثل حي شرق الإسكندرية بالدوري الممتاز لكرة القدم على ذلك العرس الديمقراطي النبيل. معلش يا أستاذ نجلاء، احنا بنسجله أصلنا يوم الانتخابات والفرز لسه مخلصش، فوقت ما يعلنوا النتيجة هبعت لحضرتك تسجيل صغير كده 20 ثانية في أسامي الناس اللي كسبت. تمام، شكرا أستاذ نجلاء، شكرا. قامت إدارة الحي بالموافقة على التصاريح اللازمة لفتح 9 منشآت كافيه و4 مطاعم بمنطقة مساكن الضباط بمصطفى كامل. يأتي هذا ضمن المرحلة الثالثة من الخطة الشاملة للتخطيط العمراني للمنطقة التي وضعها وينفذها المكتب الهندسي العالمي الأمريكي بلوث للتطوير العقاري. طبعا تلك الكافيهات والمطاعم جزء من خطة مكافحة الشباب ذوي السيارات المفيمة الذين يأتون ليلا لمنطقة مساكن الضباط من أجل تدخين مخدر الحشيش.
حيث أن وجود مرتدي الكافيهات من الشباب المحترم والعائلات سيجعل الشباب غير المحترم يخجل، وبالطبع نور تلك المنشآت يغني عن إنارة المنطقة بالكامل. 4 نوفمبر ليس فقط عيد الحب، لكنه أيضا ذكرى معركة البرولوس بالعدوان الثلاثي، والعيد القومي لمحافظة كفر الشيخ الحبيبة. لذا في عيد الحب هذا تود أن ترسل أسرة النشرة ممثلة في رئيس تحريرها الأستاذ نادر عبد المعبود أحر تهانيها إلى أشقائنا في حي شرق كفر الشيخ، أحد الأحياء الشرقية التي يجمعنا بها بروتوكول إخاء وعلاقة مودة وتبادل خبرات متميز. كنتم تستمعون إلى فقرة أخبار الشرق، أعدها وقدمها الأستاذ نادر عبد المعبود. أما الآن أعزائي المستمعين، يأخذنا الأستاذ محمود في جولة يعرفنا بها عن آخر أخبار النخبة في فقرة أخبار النخبة. يلا. شكرا أستاذ نادر. أحب الأول أني أحيي مستمعينك من سكان حي شرق وهنيهم على وجود مثل هذا العمل الصحافي الغير مسبوق في أنحاء الإسكندرية. كما عودتنا النشرة الدورية لحي شرق الغير رسمية كما عودتنا النشرة الدورية الغير رسمية لحي شرق على التميز والانفراد في استكشاف وسائل جديدة تصل بها إلى المواطن السكندري. عندما سمعت النشرة الدورية في نسختها الصوتية تأكدت أن فريق العمل. أنت بتعمل إيه؟ يعني أنا عمال أقول محدش يسمع النشرة غير سكان حي شرق، محدش يسمع النشرة غير سكان حي شرق، تقوم أنت قايل إنك سمعتها؟ ما الناس كلها عارفة محمود إنك ساكن في أمبروز وشغال معانا عشان أخبار النخبة. ما أنا ما سمعتهاش بجد يا نادر، أنا بقول كده بس. لا ما تقولش. معلش يا نسا نجلاء، ممكن تمسحي آخر جملة دي؟ بس الصراحة فايتك كتير، عملنا شغل حلو قوي في آخر عددين. أنت عارف البت منى بنت أخويا دي طلعت كويسة قوي والله، عملت فقرة كاملة عن سيدي جابر وتاريخه تبوظ فقرة منتصر بتاعت المرسي أبو العباس. لا يا نادر، أنت عارف أنا ما بحبش خناقاتك أنت ومنتصر دي. أنا قلت لك إنه هيعمل عدد عن المرسي أبو العباس علشان تشتغلوا سوا، مش تضرب فيه. أشتغل مع مين؟ صلي على النبي كده يا محمود، واعي الكلام اللي أنت بتقولهولي، ولا أقول لك ما تقوليش حاجة، قول للمستمعين. يلا كمل فقرتك، ما هو الجديد عن النخبة هذا الشهر يا أستاذ محمود؟ كما قلت يا أستاذ نادر، الشهر الماضي شهد انتخابات نادي سموحة. أما عن هذا الشهر فهو يشهد العرس الديمقراطي الأهم في الإسكندرية، ألا وهو انتخابات نادي سبورتينج. في هذه الدورة تقدم 39 مرشح على مناصب الرئيس ونائبه وأمين الصندوق وفوق السن وتحت السن. نشر الكثير من المرشحين برامجهم الانتخابية التي تناولت الكثير من النقاط المحورية الشائكة، مثل إعادة أتوبيس مواصلات النادي وإعادة فتح خدمات المرور في مركز الخدمات. وبالطبع وكالعادة النقطة الأشوك تغيير أرض الجولف لاستخدامات أخرى. الأشوك؟ الأكثر شائكية. تمام. طيب ما هي توقعاتك أستاذ محمود للسباق الانتخابي؟ طبعا هو السباق مشتعل يعني، لكن مع حلول ميعاد الانتخابات السباق هيشتعل أكتر. نرى من دلوقتي الاشتعال ده. مثلا من كام يوم كان في عضوين كبيرين في السن بيتناقشوا بصوت عالي عن مرشحيهم المفضلين للرئاسة، حتى احتد النقاش ووصل لأن أحدهم صفع الآخر على وشه. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله زي ما بقول لك كده. وبعدين على الفيس الناس مقطعة بعضها، بس ما حدش بيشتم، كله بيلقح. طب وما هي توقعاتك للنتيجة؟ لا والله ما حدش يقدر يتوقع النتيجة دلوقتي، لسه بدري على الانتخابات، والله أعلم اللي هيبان عشان في قواضي رايحة جاية وكده. لا إله إلا الله. طيب ننتقل إلى خبر آخر. ماذا لديك أيضا يا أستاذ محمود؟ عندي قصة مخيفة فعلا يا أستاذ نادر. إيه اللي حصل بس؟ حدث مؤسف كاد أن يقضي على النخبة السكندرية، كريمة الكريمة كما يقولون. احكي لنا يا أستاذ محمود. ما أنا بحكي أهو. اسف. أستاذ عصام الكردي، العضو البارز بنادي سبورتينج وصاحب محلات برستيج للحلويات، الماركة المشهورة، ماله؟ عمل حفل عيد ميلاده 60 الشهر الماضي في سان جيوفاني. خضتني. طبعا الكثير من النخبة السكندرية كانوا حاضرين هذا الاحتفال. أكيد توجه أسرة النشرة الدورية الغير رسمية لحي شرق الإسكندرية ممثلة في رئيس تحريرها الأستاذ نادر عبد المعبود أحر التمنيات لأستاذ عصام بإتمامه عامه 60، وتتمنى له العمر الزاهد والعيش المجيد. ممكن أكمل؟ اتفضل.
قبل الحفلة بيومين كان الأستاذ عصام بدأ يشعر بالتعب والإجهاد، وكان حاسس إن هو داخل على دور بردي. ثم في يوم الحفلة ظهرت عليه بعض الأعراض الأخرى، مثل إنه فقد حستي الشم والتذوق. لا حول ولا قوة إلا بالله. بس طبعا كان الحفلة على بعد ساعات معدودة يعني، وما ينفعش يلغيه. فيقوم يعمل إيه؟ قام عمل مسحة يوم عيد ميلاده الصبح، وقرر إن هو ما يقولش للناس علشان ما يقلقهمش. أكيد طبعا، ده منطقي. بس تاني يوم نتيجة المسحة طلعت وكان إيجابي كورونا. من ضمن الحاضرين في الحفل ظهرت بعض الأعراض على 13 شخص، لكن الأعراض القوية لم تظهر إلا على الدكتور سامي المنزلاوي رئيس جمعية رجال الأعمال بالإسكندرية وحرمه. الاتنين جالهم كورونا ودخل المستشفى 3 أسابيع في العناية. لكن بفضل الله ثم الطاقم الطبي للمستشفى الملكي بكفر عبده قاموا بالسلامة وخرجوا من المستشفى منذ 5 أيام. الحمد لله الحمد لله. وبالمناسبة دي عمل المهندس مازن سلطان نائب العضو المنتدب لمجموعة أبو مازن لملوك الفطير شركة مساهمة مصرية حفلة على شرف المتعافي من الفيروس في فيلته في الكينج في الهواء الطلق، علشان محدش يتعرض للعدوى والاختلاط. ايه ده، هو انت خلاص كده مجموعة ابو مازن عملوا الطرح الاولي؟ هيعملوه الأسبوع الجاي خلاص، بس أنا قلت عقبال ما تنشروا العدد ده هيكونوا عملوه. صح حلوة الحركة دي. بقولك ايه صحيح، ما سمعتش حاجة كده ولا كده عن موضوع اختفاء الحاج ابو مازن؟ عايزين نعمله سبق صحفي بقى. بص، هو أنا سمعت إشاعات. اشاعات ايه؟ ما أنا مش عايز أقولها علشان إشاعات يا نادر. ايه يا محمود في ايه؟ هو انت عارفني من امبارح؟ انا من امتى بنشر اشاعات؟ لا مبادئي ولا قيمي الصحفية تخليني اقدر ان انا اعمل كده ابدا. انا قصدي قول لي ما بيني وما بينك يعني، وانا هعمل التحقيق بتاعي بعديها عشان اتاكد من صحته. مادام كده ماشي. بص يا سيدي، سمعت اشاعات بتقول ان الحاج ابو مازن مش مختفي اصلا. الحاج ابو مازن راح تركيا يعمل عمليه زرع شعر، بس العمليه فشلت وادت لان فروه راسه بقى شكلها غريب. الموضوع ده حصل وهم بيخلصوا اوراق الطرح في البورصه، فاضطروا ان هم يعملوا اي حوار علشان يخبوا الموضوع ده عن المستثمرين علشان صوره الشركه. هو الحاج ابو مازن ممكن ما يبقاش همه الحاجات دي قوي يعني، انت عارف انه راجل عصامي وبنى نفسه بنفسه وجاب ثروته بعرق جبينه، لكن ابنه مستعر منه معاده في تركيا لغايه ما فروه راسه تخف، علشان بقيه النخبه بيعايروه بابوه اصله. ربنا يبعدنا عن الناس دي، ما اصل الفلوس مش كل حاجه. استاذ نجلاء انا مش محتاج اقولك طبعا، بس تاكدي ان الحته اللي فاتت دي اتشالت. شكرا استاذ نجلاء. تمام كده يا فندم. تمام ماشي. شكرا استاذ ايه خلاص شكرا أستاذ محمود على كل تلك الأخبار الشيقة. كنتم تستمعون إلى فقرة أخبار النخبة، أعدها وقدمها لكم الأستاذ محمود. وبهذا مستمعين الأعزاء نختتم عدد شهر نوفمبر من النشرة الدورية الغير رسمية لحي شرق الإسكندرية. رئيس تحرير النشرة الأستاذ نادر عبد المعبود. إخراج صوتي الأستاذة نجلاء سمير. نهاية النشرة. تتر